قبل ما نبدأ حابب أقول لو بتحبوا القواضي الغامضة والأحداث الغريبة والجرائم المعقدة يبقى يا ريت تروحوا تشتركوا في قناة سلفاتور، لأن إن شاء الله هينزل عليها فيديوهات جامدة جدا. اللينك بتاعها في الديسكريبشن تحت وفي الكومنت المثبت، ما تنسوش تشتركوا فيها. وألف ألف ألف شكر على الكومنتات الجميلة اللي بتكتبوها على الفيديوهات، لأنها بتفرحني جدا وبتحمسني جدا برضه، فكمان مرة ألف ألف شكر. ونرجع ونكمل تاني اجواء الهالوين الجميله بتاعتنا حتى لو كان الهالوين خلص يعني. وبعد ما احتفال الهالوين بيخلص بترجع ايما وجوزها هنري على البيت، ولما اليوم بيخلص ايما انها تحاول تلم جزء من زينه الهالوين وبتطفي الشمعه اللي جوه اليقطين اللي هو رمز للهالوين اساسا. فوقتها جوزها هنري بيقول لها ان دي كده فلنحس ان لسه الهالوين ما خلص علشان نطفي اليقطين ونشيل الزينه، ولكن ايما مش بتهتم وبتقول له ان احسن حل انها تنظف دلوقتي، ان على ما تصحى بكره هتكون تعبانه ومش هتقدر تعمل اي حاجه. وقتها هنري بيسيب ايما تنظف الحديقه اللي قدام البيت وبيدخل هو على جوه. ولما ايما بتكون بتنظف الحديقه بتلاقي في شاب لابس قناع وشكله مرعب واقف بيراقبها من على الجانب التاني من الطريق، ووقتها بتبدا هي تتوتر وتخاف. ولكن بتيجي عربيه تاخد الشاب ده وبيبان انه ما كانش باصص عليها اساسا، والقناع هو اللي خلى ايما تفكر انه باصص عليها. وبتبدا ايما في انها تكمل تنظيف تاني، ولكن وهي بتشيل القماش الابيض من على الخشب اللي محطوط علشان خاطر يدي شكل شبح بتلاقي في كائن غريب مش باين بيهجم عليها وبيقتلها. وبعد ما بيعدي شويه وقت وهنري بيلاقي ان مراته لسه ما خلصتش بينزل علشان خاطر يدور عليها. وفي خلال الوقت ده بيكون دراع ايما متعلق جنب زينه الهالوين، فهنري مش بيشوفه مع انه بينقط دم يعني. بس لما هنري بيشوف القماش انه شاف ان هو كمان بينزل دم بيلاقي تحتها راس ايما متعلقه كانها تمثال. وفي نفس يوم الهالوين ده، ولكن قبل موضوع ايما وهنري ده بشويه صغيرين، بيكون في شله بنات وهم لوري واختها دانييل وصاحبتهم جانيت ومعاهم واحده ثانيه اسمها ماري. ودول بيكونوا في محل بيشتروا فساتين عشان خاطر يحضروا بيها الحفله اللي هتبقى بعد كام ساعه بتاعه الهالوين. ودول هدفهم بسيط من غير اي تعقيدات، هم عايزين يشقطوا شباب علشان خاطر يقضوا معاهم الهالوين، او ده اللي يبان، لكن لو كملت قصتهم هتتصدم. وقتها بتكون لوري رافضه انها تروح تشقط اي شاب كده وخلاص، هي عايزه لما ترتبط تكون حاجه مميزه مش اي حاجه والسلام. ولكن وقتها كل البنات بتضحك عليها وبتروح دانيال على السريع تشقط الشاب اللي شغال في محل اللبس، وتقول له اول ما تخلص وتقفل يبقى تعالى لي على العنوان بتاع الحفله، وتقول على العنوان وبيطلعوا من المحل. ولما بيطلعوا باقي البنات بيروحوا علشان خاطر يشوفوا اي شاب هنا ولا هنا. فعلا لما بيخرجوا بره بتروح ماري وجانيت يشقطوا اتنين علشان خاطر يروحوا معاهم على الحفله، ويبداوا انهم يركبوا العربيه مع الشباب علشان خاطر يروحوا على مكان الحفله. بس وقتها لوري بترفض انها تركب العربيه وبتقول لاختها انها تروح يمكن تلاقي شاب بالمواصفات اللي هي بتدور عليها. وبناخد بريك من حفله الشاطئ دي ونروح لواحده من القصص اللي انا بحبها في الفيلم ده، وهي قصه ستيفن ويلكنز. ابقوا افتكروا الاسم ده كويس. واللي بيكون ماشي وبيلاقي طفل كريه اسمه تشارلي ماشي يرازي في كوكب الارض وعمال ياكل حلويات كافيه انها تخلي البنكرياس يوم يشتمه. بس وقتها ستيفن ويلكنز بيقعد جنبه لانه يبان انه بيحب الاطفال وبيعرف يتعامل معاهم، وبيديله شوكولاته ياكلها. ولكن بعد ما الواد بياخد قطمتين بيبدا انه يرجع كل اللي في بطنه، وبعدها بيغمى عليه، وده لان الشوكولاته مسممه. وبيقوم ستيفن وبياخد تشارلي وبيدخل بالبيت، وهو بيحاول انه يدخله جوه البيت بيلاقي الباب بيخبط، ولما بيفتح بيلاقي فيه اطفال واقفين على الباب فبيديهم شوكولاته. وبعدها بيلاقي طفل غريب كده لابس تنكر اغرب واقف معاهم فبيديله شوكولاته زيهم، وبعدها بيقفل الباب. ولو انتم مش فاهمين هو ليه بيدي الاطفال شوكولاته، فده تقليد في الهالوين في امريكا، ان الاطفال بيروحوا على البيوت وهم في العادي بيبقوا لابسين ازياء التنكريه بتاعتهم علشان خاطر ياخدوا شوكولاته، ويبقى اسم التقليد ده هو اسم الفيلم اللي هو تريك اور تريت. ولما ستيفن بيدخل على البيت تاني بيبدا انه يطلع سطور، وده لانه شخص سايكوباتي من الطراز الرفيع. وبعدها بياخد جثه الطفل وبيروح بيها على الجنين علشان خاطر يدفنها مع جثث لاطفال تانيين. وهو شغال في الدفن بيلاقي الكلب اللي اسمه سبايك بتاع جاره كريج شم الريحه وعمال ينبح. فوقتها ستيفن بيقطع صباع من الطفل وبيرمي الكلب علشان خاطر ياكله من سكات. ولكن وقتها طلع صاحب الكلب اللي هو كريج علشان خاطر يدور على الكلب. فحاول ستيفن انه يمشي الموقف ويتكلم مع كريج بلطف وقال له كل سنه وانت طيب بمناسبه الهالوين. ولكن وقتها كريج شتمه وقفل الباب. وقتها بنشوف ان الطفل لسه عايش، فستيفن بيضربه وبيموته وبيحط شجره فوق التربه وبيرش عليه ميه ولا كأن حاجه حصلت. وهو داخل البيت وقتها بيلاقي جاره كريج بيقول له الحقني يا ستيفن. بس وقتها ستيفن بيشتمه بنفس الطريقه وبيدخل بعدها بيته زي ما كريج عمل معاه من شويه، وبيدخل لابنه اللي بيكون متحمس جدا علشان خاطر ابوه هيعلمه ازاي ينحت اليقطين. بس يقطين السايكو ده مختلف شويه، لان اللي هيتعلمه فيه النحت هو راس تشارلي. كده بنفهم ان اللي اتدفن بره واللي كان عايش ده اكيد ما كانش تشارلي، لان ضحايا ستيفن ويلكنز من الاطفال كتير جدا. في الوقت ده بيكون في شاب واقف مع بنت ويشرح لها اسباب انهيار الاتحاد السوفيتي، وفجاه بيبدا انه يعضها ويشرب من دمها. وقتها البنت بتصدم جدا وبتمشي في الشارع وهي بتنزل دم وبتطلب المساعده. ولكن وقتها بتلاقي ان في عشرات من الشباب كلهم بينزلوا دم، وده لان ده الهالوين، كله بيعمل ميك اب علشان خاطر شكله يبقى كده. وبعدها بتلاقي مصاص الدماء جاي وراها وبيخلص عليها وبيسيبها مرميه في الشارع. برضه محدش بيهتم بيها لان في الاف من الناس مرميين وهم عاملين ميك اب وسكرانين طينه ومرميين على الارض، فشكلها مفيش حاجه غريبه يعني. في الوقت ده بتكون
لوري ماشيه في الشارع وبتحاول انها تدور على شاب سنجل يكون بالمواصفات اللي هي عايزاها عشان خاطر تشقطه يعني وكده، بس مش بتلاقي وبتفضل قاعده متضايقه. في الوقت ده اختها بترن عليها وبتقول لها لو ما لقيتيش حد تعالي هنا، انا لقيت لك شاب حلو هينفع معاكي. بس لوري بترفض وبتقفل مع اختها. وبعد كده بنروح على قصتي المفضله من قصص الفيلم ده، وكمان هي القصه الاعمق فيهم والاحسن برضه. والقصه هي ان في شويه اطفال ماشيين يوم الهالوين علشان خاطر يحاولوا انهم يجمعوا 8 يقطينات، واهم شخصيات فيهم هي البنت اللي اسمها ماسي والواد اللي اسمه شرادر، والاثنين التانيين مش مهمين بس اسمهم تشيب وساره. وبيكونوا ماشيين يدوروا على باقي اليقطين اللي هم عايزينه لان هم معاهم 3 بس ومحتاجين 8. هم ماشيين بيلاقوا ان في بيت حاطط يقطين كتير جدا قدامه، ولما الطفل تشيب كان عايز ياخد باقي اليقطين من البيت ده، ماسي بترفض لانها مش بتحب البنت اللي اسمها رواندا اللي ساكنه في البيت ده. بس شرادر بيدخل هو علشان خاطر يتكلم مع رواندا ويقنعها انهم ياخدوا باقي اليقطين من عندها، وفي نص الكلام كده بيعزمها انها تيجي تكمل الهالوين معاهم ويتمشوا سوا. وبيكون الاطفال بيجمعوا كل اليقطين ده علشان خاطر يروحوا مكان اسمه وادي الصخور. وهم في السكه بتقول ماسي القصه بتاعت المكان ده، وهي ان من حوالي 30 سنه كان في 8 طلاب راكبين اتوبيس المدرسه وراجعين على البيت، بس ال8 طلاب دول كانوا بيعانوا من مشاكل نفسيه وعقليه كبيره، وللاسف اهلهم زهقوا منهم ومن الاهتمام بيهم ومن رعايتهم. كمان الاهل شافوا ان الاطفال دي بتسبب لهم احراج على المستوى الاجتماعي، فعلشان كده دفعوا مبلغ كبير جدا لسواق الاتوبيس بتاع المدرسه علشان خاطر يوقع الاتوبيس ده والاطفال فيه في وادي الصخور. وفعلا السواق على حافه وادي الصخور وقف الاتوبيس وكان رابط الطلاب علشان خاطر محدش فيهم يفك نفسه، وقام علشان خاطر يديهم حلويات. بس في حد من الطلاب حس ان في حاجه غلط، فعلشان كده اتوتر وقدر انه يفك نفسه وقام قعد مكان السواق، وعن طريق الغلط نزل بالاتوبيس وكل الطلاب والسواق موجودين فيه في وادي الصخور. والاشاعات بتقول ان ال8 طلاب ماتوا، ولكن السواق محدش يعرف عنه اي حاجه، ولكن احنا بنشوف ان السواق قدر يهرب وقدر يخرج من المكان، ولكن احنا برضه ما نعرفش عنه اي حاجه. وعلشان كده هم هنا علشان خاطر يقدموا ال8 يقطينات دي للارواح ال8 بتوع الاطفال دول. والاتوبيس بالاطفال بيكونوا في قاع الوادي، فبينزلوا عن طريق اسانسير كده موجود، ولما بيروحوا علشان خاطر ينزلوا تحت بيلاقوا ان الاسانسير بيشيل 3 افراد بس في المره الواحده، فبتنزل ميسي وشريدر وساره على تحت ويسيبوا رواندا وتشيب فوق. ولما رواندا وتشيب بينزلوا بعدهم مش بيلاقوا باقي الاطفال مستنيينهم تحت، فشيب بيخاف يطلع من الاسانسير. فوقتها رواندا بتقول له استنى انت هنا وانا هروح اشوف هم راحوا فين. وبتمشي رواندا شويه في المكان، وهي ماشيه بتلاقي اطفال لابسين الاقنعه اللي ماسي قالت ان الاطفال اللي كانوا في الاتوبيس لابسينها، فالبنت بتخاف وبتطلع تجري، ومن كتر ما هي خايفه النضاره بتاعتها بتقع منها وبتتكسر، وبعدها بتقع هي كمان على الارض وهي مغمى عليها. ولما بتفوق بتشوف باقي الاطفال اللي كانوا معاها وهم بيضحكوا عليها وهم بيفوقوها. وبعد كده شريدر بيشوف ان رواندا خايفه جدا، فبيقول لباقي الاطفال يلا نلم الحاجات اللي معانا ونطلع من هنا عشان خاطر البنت خايفه. ولما الاطفال بيمشوا بيكون شريدر قاعد مع رواندا وبيحاول انه يهديها، بس وقتها وهم قاعدين بيسمعوا صوت باقي الاطفال بيصرخوا. ولما شريدر بيروح عشان خاطر يشوف في ايه، ميسي بتقول له ان في حد تاني موجود في المكان ده. ووقتها هم واقفين بيتكلموا في حاجه بتسحب ساره من رجليها، ولما بيشوفوا ايه اللي سحبها بيلاقوا ان الاطفال اللي ماتوا في الاتوبيس ده زمان هم اللي سحبوا صاحبتهم ساره، فبيخافوا وبيطلعوا يجروا من المكان بسرعه. ولان الطريقه الوحيده للخروج من وادي الصخور ده هو الاسانسير، فلما بيوصلوا للاسانسير بيلاقوا رواندا جوه الاسانسير ومش عايزه تفتح لهم، وبتسيبهم مكانهم وبتطلع هي وبتمشي وبتسيب الاطفال تحت علشان خاطر يموتوا. وبعد كده بنرجع تاني لقصه لوري اللي بتدور على حد علشان خاطر تشقطه. بتكون قاعده فاقده الامل وراجعه على الحفله بتاعت اختها، ولكن وهي ماشيه في السكه بتلاقي الشاب اللي لابس لبس مصاص الدماء ده وقتل بنت قبل كده، وبياخدها وبيثبتها على شجره علشان خاطر يمص دمها ويقتلها زي البنت التانيه. وبعد شويه بنشوف جثه جوه لبس لوري وهي بتترمي في الحفله بتاعت دانيال اخت لوري. ولما بيشوفوا مين اللي جواها بيلاقوا الشاب اللي هو مصاص الدماء، فدانيال بتفرح جدا باختها. ولما بتشيل القناع بتاعه بنتفاجئ انه يبقى ستيفن ويلكنز اللي هو قتل الطفل تشارلي وخلى ابنه ينحت راسه على اساس انه يقطين. ولما بتيجي لوري على الحفله بتقرب لستيفن وبتقول له انت المفروض تكون فرحان علشان خاطر انت اول راجل يدخل حياتي. وستيفن بيكون خايف شويه من لوري بعد اللي عملته فيه، لما بيبص حواليه بيلاقي جثث لرجاله كتير، وبعدها بيلاقي لوري واختها وباقي البنات اللي في الحفله وشهم بيتغير وبيخلعوا جلدهم، وبيظهر تحت جلدهم انهم يبقوا مستذئبين وكانوا متنكرين على شكل بني ادمين. وبعد كده بنروح لتاني قصه مفضله ليا في الفيلم ده، وللعلم بس القصه اللي جايه دي احداثها حصلت قبل قصه البنت والمستذئبين وستيفن ويلكنز. والقصه بتبدا مع شويه اطفال وهم معديين على بيت شكله مهجور كده علشان خاطر ياخدوا منه حلويات، ولما الباب بيفتح بيلاقوا قدامهم ذئب عايز يهجم عليهم، فبيخافوا وبيسيبوا الحلويات اللي معاهم وبيطلعوا يجروا من قدام البيت. وبعد كده بنشوف صاحب البيت اللي هو كريج، واللي معاه ده ولا ذئب ولا حاجه، ده كلب عادي وهو ملبسه حاجات علشان خاطر يبان ان هو ذئب في الضلمه علشان خاطر يطفش الاطفال اللي عايزين منه حلويات. ولما كريج بيدخل البيت بيمسك شويه صور ويرميهم في النار، يا ريت بتفتكروا موضوع الصور ده. وبعدها بيسمع صوت جاي من الحديقه الخلفيه بتاعته، وكمان بيلاقي ان الكلب خرج على الحديقه. ولما بيروح هناك بيلاقي جاره اللي هو يبقى ستيفن ويلكنز وهو بيحفر الارض، فبيتكلم معاه شويه وبياخد الكلب وبيدخل على البيت. وهو داخل ستيفن بيقول له كل سنه وانت طيب، فكريج بيشتمه وبيدخل بيته. وشويه صغيرين وبيسمع صوت الباب بيخبط، ولما بيقوم علشان خاطر يشوف مين مش بيلاقي حد قدام البيت، وبيلاقي ان البيت بتاعه اتحول من بيت مهجور لبيت قدامه زينه هالوين كتيره جدا، والزينه دي مش هو اللي حاططها اساسا. وقتها بيسمع صوت جاي من بيته، فبيدخل البيت وهو معاه سلاح. ولما بيدخل الاوضه اللي جاي منها الصوت بيلاقي حاجه
على السرير بتتحرك، ولما بيشوف ايه اللي بيتحرك بيلاقيها ايد من جسمه، ولما شافها كانت لسه بتتحرك. وقتها بيطلع نار من اليقطينه اللي في الاوضه وبيلاقي على الحيطه كلام كتير جدا جدا جدا، وهو واقف مش فاهم ايه اللي بيحصل بيلاقي حاجه عورته في رجليه من تحت السرير، ولما بيشوف العوره بيلاقي عيل صغير لابس قناع غريب في ايديه شوكولاته وطالع منها سكينه صغيره، فبياخد السلاح علشان خاطر يضربه، ولكن بيلاقيه اختفى من الاوضه كلها في لمح البصر. فبينزل كريج على تحت بسرعه، وهو نازل بيقع من على السلم ودي بتتعور جامد، ولكن بيكمل وبيحاول انه يهرب من البيت في اسرع وقت، ولكن بسبب ايديه المتعوره فمش بيعرف يفتح الباب اساسا. وقتها بيلاقي جاره ستيفن ويلكنز معدي من قدامه، فبينادم عليه علشان خاطر يساعده، ولكن وقتها ستيفن بيشتم كريج نفس الشتيمه اللي شتمها له من شويه وبيدخل على بيته، وكريج واقف بيهاجم الطفل ده عليه وبيفضل يضرب فيه ويعوره، ولكن كريج بيعرف انه يشيل القناع من على وشه، ووقتها بيتصدم ان ده مش طفل انما يبقى كائن فضائي صغير، فكريج بيضرب نار على وشه والكائن ده بيترمي بعيد، وبيقوم كريج يفضل يضرب فيه لحد ما ايديه بتتفصل من جسمه تماما، وبعد كده بيرن على الطوارئ علشان خاطر يلحقوه، ولكن قبل ما يتكلم في التليفون بنشوف ان ايد الكائن الفضائي شالت سلك التليفون، وبعدها راحت ضربت رجل كريج بالسكينه، وبتروح بعدها على جسم الكائن الفضائي علشان خاطر تلتحم بباقي الايد، وبعدها بيرجع الكائن الفضائي للحياه تاني، وبيطلع مصاصه وبيخليها حاده جدا وتنفع للقتل، وبيروح علشان خاطر يهجم على كريج، ولكن قبل ما يقتله المصاصه بتشبك في بار شوكولاته، فالفضائي بياخد الشوكولاته وبيطلع من البيت، ووسط ما كريج مستغرب ومش فاهم اي حاجه فاكرين الصور اللي كريج حلقها اهو صوره من الصور دي موجود فيها كريج هو والثمان اطفال اللي كانوا في الاتوبيس اللي ماتوا، وهو يبقى سواق الاتوبيس ده. وبعدها بشويه بعد ما كريج قدر انه يلصم نفسه الباب بتاعه بيخبط، فبيطلع علشان خاطر يشوف مين، ويلاقي شويه اطفال عايزين حلويات، فبيديهم وبيقف يبص على الشارع اللي وقتها بتكون رواندا راجعه على بيتها، وكمان لوري واختها وصاحبتهم خارجين بالعربيه، شوف كمان ابن ستيفن هو قاعد مستني ابوه يرجع، بس بوجود لوري واختها في العربيه معنى كده ان ابوه خلاص خلص ومش هيرجع على البيت تاني، لان احداث كريج كانت في نفس احداث وقت ستيفن والاثنين كانوا ماشيين مع بعض. وقتها بيدخل ستيفن على بيته، وبعدها بشويه الباب بيخبط تاني، فبيفتكر ان اللي على الباب ده شويه اطفال عايزين حلويات، ولكن لما بيفتح الباب بيلاقي ان اللي على الباب دول الثمان اطفال اللي كانوا في الاتوبيس اللي هو غرقهم زمان. والقصه خلصت على هنا، ولكن عايز اقول حاجه على اخر حته دي، فكره ان الارواح رجعت له علشان خاطر تنتقم منه دي، فاساسا فكره الهالوين هو ان الخبراء الروحيين والسكه دي يعني سكه ما وراء الطبيعه بيقولوا ان يوم 31 اكتوبر او 31/10 هو ده اليوم اللي بيكون الجدار بين عالم الاحياء والاموات فيه ضعيف جدا، فعادي وقتها او من الطبيعي ان يروح تعبر من عالم الاموات لعالم الارواح. بس على كده الفيلم يخلص. قبل ما انهي الفيديو بس حابب افكركم بانكم تشتركوا في قناه سلفاتور، ما تنسوش تتفرجوا على الفيديو اللي نازل هناك وده جزء منه اهو. ولكن بمعجزه اليزابيث قدرت انها تنجو من المجزره دي وما حصلهاش اي حاجه، وفضلت صوره اخت اليزابيث والناس الفقراء دول بياكلوها كانها هي اللي كانت مانعه عنهم حقهم، فضلت الصوره دي في دماغ اليزابيث على طول. وبعد الثوره اتقبض على كتير جدا من الثوار اللي ارتكبوا المجازر دي، وقتها شافت اليزابيث الثوار دول وهم بيتعدموا في ميادين عامه بقطع الرقبه، ومن كتر عدد الثوار فوقتها الميادين قلبت لبحور من الدم. وفي الفترة الزمنية دي وكمان في المنطقة الجغرافية دي كانت في حروب كبيرة جدا قايمة بين المجر والدولة العثمانية، ولأن زي ما احنا عارفين يعني إن فرانك قائد كبير في الجيش وكمان ليه نفوذ كبيرة جدا في البلد، فقدر إنه يجيب البيت لمراته بأسرى أتراك من جيوش الدولة العثمانية اللي اتأثروا في الحرب، وعلمها طرق التعذيب اللي كانوا بيتكلموا عليها طول الفترة اللي فاتت دي على الأسرى الأتراك. وكانت طرق التعذيب دي عبارة عن إيه بقى؟ فما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة دي والقناة التانية، ويا ريت تكتب لي رأيك في الكومنتات تحت، وألف شكر على الدعم والكومنتات على الفيديوهات اللي فاتت. وكالعادة لو عجبك الفيديو لايك وشيره مع أصحابك، وبس على كده.